الإقليمي ومناسب للمغرب الراهن. وقد مكنت جلسات الاستماع العمومية للضحايا ومئات الإفادات المسجلة والمحفوظة في أرشيفات الهيئة ولقاءات الأكاديمية وعشرات ندوات المنظمة من طرف الهيئة أو المنظمات غير الحكومية في مختلف القطاعات الجمعوية من توسيع النقاش العمومي التعددي والرزين حول نصف قرن من التاريخ الوطني، كما مكنت هذه الأنشطة من التقدم بشكل ملموس في عملية تسليط الضوء حول عدة وقائع من هذا التاريخ وعدة أنواع من الانتهاكات ظلت رهينة الصمت أو الطابو أو الشائعات. وعلى صعيد جهات الريف فقد نظم المجلس الوطني لحقوق الإنسان ندوة دولية حول التراث الثقافي للريف أي تتحافى يومي 15 و 16 يوليو 2011 بالحسيمة، حيث شارك في أشغالها أزيد من 40 باحث مغربي وأجنبي من المختصين في التاريخ والتراث الثقافي المادي وغير المادي. وقد استطاعت هذه الندوة بحث إشكاليات أساسية تتعلق بأنجع الطرق والأنماط التي تمكن من إنشاء مؤسسة متحفية بالريف تعكس الهوية الثقافية المحلية وتحافظ على الذاكرة الجماعية، وعلامة على التحول وأحد عوامله الكبرى، كما شكلت توصياتها جسرا مؤسسا للحماية الفعلية ضد الانتهاكات والتجاوزات والخروقات. وبهذا كانت هيئة الإنصاف والمصالحة علامة من التاريخ وحفظ الذاكرة الجماعية والوقوف عند مدى استجابتها لحاجات المجتمعية في توفير الآليات والضمانات الضرورية للحيلولة دون تكرير انتهاكات الماضي والتأسيس لإعمال الكرامة والمساواة والديمقراطية وسيادة القانون. النوعية حتى لا أطيل عليكم، باعتبار أن الكلمات التي سبقت لي كلمة السيدة الرئيسة، كلمة السيد منسق لجنة الإعداد لهذا المنتدى، أنها كانت متضمنة للسياق وللأهداف التي نرتقي أن نتوصل إليها من خلال هذا اللقاء الذي سنتقاسم فيه آراءنا ونخلص في آخره إلى مقترحات العملية سوف نذهب بها إلى منتدى مراكش ونتفاعل فيها مع باقي الإسهامات التي ستقدم بها اللجان الجهوية الأخرى. مباشرة نمر إلى الموضوع المطروح في الجلسة العامة الأولى من خلال العدالة والمساءلة. فلا يمكن أن نعرف الحقيقة إلا باعتماد منهج كلي، لأن تجربة هيئة الإنصاف والمصالحة اعتمدت على ما يسمى بالمنهج الجزئي كما يقول بيير لارون، هذا أحد الخبراء الفرنسيين فيما يتعلق بجريمة العدالة الانتقالية، أن المغرب اعتمد على ما يسمى بالمنهج الجزئي، لأن إذا كانت العدالة الانتقالية حددت من خلال بعض التجارب وحددت من خلال بعض الآراء ديال الفقهاء وبعض الآراء ديال بعض التجارب العدالة الانتقالية، أنها دائما تعتمد عن الحقيقة وعن المساءلة وعن التصويت. جزء كبير من تجربة هيئة الإنصاف والمصالحة اعتمدت على ما يسمى بالعدالة التصالحية التعويضية ما راكمته التجارب التي سبقتها خصوصا في امريكا اللاتينيه وفي جنوب افريقيا. هناك 4 مداخل لتقييم العداله الانتقاليه بصفه عامه: مدخل الحقيقه، مدخل العداله، مدخل جبر الاضرار، مدخل منع التكرار او ما يسمى كذلك مدخل الاصلاحات المؤسساتيه. مداخل 4 تشترك فيها مجموع تجارب العداله الانتقاليه التي عرفها العالم لحد الان، والتي تقترب من 40 تجربه. وفي الوقت التي تلتقي فيه هذه التجارب في هذه المداخل تختلف في كيفيه التطبيق نتيجه لتميز السياقات السياسيه والتاريخيه التي افرزت كل تجربه على حده، حيث ان كل تجربه من تجارب لجان الحقيقه بنت مقاربتها الخاصه انطلاقا من التفاعل بين المرجعيات والمرتكزات العامه والعالميه المتقاسمه بين جميع التجارب، ولكن كذلك بين سياقها السياسي المحلي الخاص بكل تجربه، وبدرجه اخص بالسياق الاخص المتعلق
لدرجة التفاعل بين المكونات الأساسية للمجتمع الذي يحتضن التجربة. النظام بمعنى استمرارية نفس النظام، وأنها تجربة اللي اعتبرت تجربة فريدة من نوعها من حيث المسارات والسياقات العامة التي قطعتها. تأسيسا على هذه الخصوصية سوف نركز في مداخلتنا هذه على أحد المداخل كما سماها الأستاذ الزينبي، المداخل ربما أطلق عليها التسمية ديال المرتكزات ومكونات العدالة الانتقالية، باعتبار أنها مكونات تعتمد أساسا على العدالة والحقيقة وكذلك جبر الأضرار وضمانة عدم تكرار ما جرى في الماضي. سأركز في هذه المداخلة على أحد مرتكزات ومكونات العدالة الانتقالية، وهو مفهوم جبر الضرر، وجبر الضرر بما يتضمنه من جبر ضرر فردي وجبر ضرر جماعي. أنا في المداخلة سأركز على مفهوم جبر الضرر الفردي في مقاربة هيئة الإنصاف والمصالحة، وما هي الأدوات أو المعايير التي اعتمدتها هيئة الإنصاف والمصالحة في معالجة الأضرار التي لحقت بضحايا الانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان. نحن نعلم جيدا بأن الضحايا أنهم يمكنون ويشكلون مركز الثقل في فلسفات وفي استراتيجية العدالة الانتقالية. الأستاذ الأثير عبد الواحد الأثير ليتحدث لنا عن الدروس المستفادة من تجربة العدالة الانتقالية، خصائص وتحديات. فليتفضل. شكرا سيد الرئيس. شكرا سيد الرئيس، شكرا للجنة الجهوية لحقوق الإنسان جهة حسيم الناظور. جد سعيد للتواجد معكم ومعكم في هذا اللقاء الهام. اخترت لهذه المداخلة الدروس المستفادة من تجربة العدالة الانتقالية بالمغرب، خصائص وتحديات. وقبل الحديث عن أي خلاصات أو مؤشرات في ما يخص هذه الدروس، أعتقد أنه لا بد من تقديم 3 ملاحظات أعتبرها أساسية في هذا الشأن. أولها هو أن هناك توجه عام أعتبره مهيمنا لتقييم تجربة العدالة الانتقالية بالمغرب، والذي يعتبرها آلية أحدثت تغييرات وإصلاحات مهيئلة وكبرى في مختلف نواحي الحياة السياسية والمدنية، طبعا والتي ساهمت في توطيد مسارات انفتاح ديمقراطي والنهوض بحقوق الإنسان وأيضا تحقيق الانتقال الديمقراطي. ثاني هذه الملاحظات يتعلق أنه بالرغم مما توفره التجربة المغربية وكذلك التجارب الدولية من إمكانيات غنية لتعميق الدراسة والفهم بقضايا الحقيقة والعدالة والمصالحة والاستشراف كذلك ملامح تغيير الأوضاع وكذلك إحداث الأثر، فإن تحليل نتائج العدالة الانتقالية وإنجازاتها لا تقدم بالضرورة إجابات نهائية ووحيدة لهذه القضايا، وتبقى في هذا الشأن الفوارق ممكنة بين غايات ومرامي إحداث رجال الحقيقة وبين ما يتم تحقيقه عمليا من إنجازات ومكاسب. ثالث هذه الملاحظات يتعلق أنه الملاحظات الأساسية 3 أول هذه التحديات، والذي هو موضوع هذا المنتدى، يتعلق بتحدي الحقيقة والتاريخ، حيث لوحظ أن أهم تحدي والذي ما زال يطرح مجموعة من الإشكالات التي أشار إليها الأستاذ الكريم هو تحدي طبعا الكشف عن الحقيقة، وتكمن طبعا الصعوبات في هذا المجال في إشكالية تتعلق بالتوثيق الدقيق المؤدي لكشف انتهاكات، تقديم حقيقة ما جرى الأحداث وإثبات الوقائع بالدلائل والحجاج المالية. طبعا كلنا نعرف بأنه إذا كان من الممكن فيما يخص الأحداث الكبرى الكشف عن حقيقتها فإن هذا الأمر لا يخلو من صعوبة فيما يخص الكشف عن الانتهاكات الصغيرة وغير المعروفة والحالات الفردية
وبالنسبة أيضا لاسترجاع الذاكرة الفردية والجماعية التي طغى عليها غالبا الطابع الشفوي وضعف التوطين، وأيضا